السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نوريكم le trade تاعي اللي درته اليوم، لونغيت ال NQ او ناسداك. Bon، au début نخليكم ان شاء الله تشوفوا le trade وين دخلت، ومن بعد ان شاء الله تبقاو معايا، راح نقول لكم علاش دخلت long. Bon، كيما رانا نشوفو هنايا في ال marché، اصبر نروحو ل 4 hours. ال 4 hours يا جماعة راهو في range، راهو منظر مقزز كيما راكم تشوفوا. من الجمعة اللي فاتت هو راهو يدور في les mêmes niveaux، donc غير évitez le trading. كي يكون ال marché كيما هكذا il faut éviter. انا كيما اليوم برك هذا اول صفقة ليا في هذا الاسبوع، يعني مانيش نكثر، راني شوية هايب، risqué شوية، ماهيش حاجة لي vraiment سهلة. Même على ال weekly، كون نروحو ال weekly، voilà، كون نروحو على ال weekly نشوفو بلي voilà راهو ال prix تاني راهو في range كبير من le 25 اكتوبر، وهو راهم presque يدور في les mêmes niveaux. D'accord، صح، نوليو داك le trade باش منطولوش عليكم. نروح 5 minutes، voilà les 5 minutes يا جماعة. مع 9:30 هبطنا directement، دينا هادو ال swing low اللي هو London low، ما ديناش ال previous day low اللي هو ال niveau تاع البارح، previous day low، mais ال S&P 500 دا ال niveau previous day low كيما راكم تشوفوا هنا داه، اما الناسداك ما داش. Donc هنا pour moi c'est un SMT، very strong SMT. علاه very strong SMT؟ Parce que هنا ماشي دينا اي تقعر ولا اي قمه، هنا رانا دينا ال previous day low اللي راهو very very interesting point، معناتها هذا point راهي very interesting قاويه، عندك تصرا فيها SMT معناتها راهي حاجة بزاف مليحه. Donc صرانا displacement، strong displacement higher. انا ما كنتش يعني فاتح هذاك الوقت، يعني ما كنتش فاتح جوية 9:30 تاع نيويورك، كنت راقد مع على رمضان essentiel، parce que انا كنت جيت حال في هذيك نقدر انا هنا ندخل directement مع l'inversement تاع هذا le trade مع هذا ال fair value gap اللي هو ال first presented fair value gap هذه، parce que هي خير من هذه مع الفتحة. L'essentiel كشفتو معايا الصفقة في الفيديو اللي قبل. Donc انا لحقت ال marché هنا كيما راه هنا، راه درت 50% تاع ال range هذا، سنيت retracement ال fair value gap على 5 minutes. هذه انا راني درتها قبيل، ومن بعد وليت نقصت لها، درتها juste خيرت تاع ال 1 minute. صح، نوديو ال 1 minute، 1 minute. Bon، ال marché كمل هبط لي directement حتى ل 50% تاع هذا ال range، و même temps على true session open، معناتها الافتتاح الحقيقي لل session تاع نيويورك، la session تاع نيويورك هو كان toujours 7:30، هذاك هو real true day، true session open. L'essentiel. دخلت انا exactement هنا بعد ال inversion تاع هذا ال fair value gap اللي صارت لنا فيها displacement، لحقت لنا 50% تاع ال range، من بعد دارت لنا rejection up، مع rejection directement صار displacement higher. انا juste دخلت هنا في هذا ال inversion، كي تنفرسات لي stop كان لي هنا، TP toujours وكالعادة ملي يدير deux على الاقل يدير 1 to 2 ratio. تقاسنا TP هنا. هيا هذه هي، السلام عليكم وربي يوفقنا ويوفقكم وصحة رمضانكم، السلام عليكم.